وهل ترون ان تهديدات السعوديه قابله للتنفيذ هذا الامر مضحك جدا عندنا مثل في الفارسيه نقول فيه اين النمله من الفيل السعوديه لا تستطيع من السيطره على الداخل السعودي تقصف حارات صغيره في الداخل السعودي بطائرات حربيه أعتقد أن السعودية أضعف بكثير مما تتصور لو أردنا أن نأمر فيلقا واحدا من فيالق إحدى محافظاتنا الثلاثين بإمكانها أن تهزم السعودية وتدمرها صحيح أنها تملك سلاحا متطورا وكثيرا لكنها لا تستطيع أن تقابل جيشا كالجيش الإيراني مثلا أمريكا لا تشن حربا على إيران وان شنت حربا وانا استبعد ذلك سندمر جميع قواعدها العسكريه في المنطقه نحن الان خلف ابوابها حاليا خلف ابوابها وخلف الاسلاك الشائكه واذا حدث خطا من جانبهم نعبر هذه الاسلاك اسرائيل يجب ان تمحى وتدمر بلا شك أن الصهاينة يجب أن يبادوا ويدمروا، وهذا الأمر بالتأكيد سيتحقق. لا روسيا ولا أي دولة لا تستطيع أن تتوسط بيننا وبين الصهاينة. الثورة الإسلامية في إيران لا تتنازل عن موقفها تجاه إزالة إسرائيل من الوجود قيد أنملة. نحن جنود الإمام الخامنئي كنا ما زلنا وسنبقى جنودا للإمام الخامنئي حتى النفس الأخير وحتى القطرة الأخيرة من دمائنا، وسأرفع راية الثورة الإسلامية بنفسي في القدس إن شاء الله.